ألو. الو. الو. سلام سليم ارق من النسيم. اهلين يا هلا. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. كيفك؟ الحمد لله منيحة. لك علمت لك ليه ما رجعتي دقيتي لي؟ مين معي؟ انا؟ ايه لكن انا؟ اخ مؤسسة؟ مؤسسة شو؟ لا عم بقول لك مؤسسة؟ شذا؟ لا. أيوة. خطأ يا اخي. اخ عفوا، يبعث لي الكسر والعور والشل. لا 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 لا، بعيد الشر بعيد الشر، شو يا زلمة؟ لانه لا. عادي عادي، في كفرت عادي. لا لانه زعجته. لك لا والله عادي. وانا ما بحب ازعج حدا، يعني بتعرفي. ليش؟ ما يعني ما بعرف. بعتذر بعتذر كثير، يعني انا اسف اسف لاني ما كانش غصب عني. لك ليش شو هالرومانسية الزايدة؟ لا ماني رومانسي انا، لا رومانسية، بس ما حد يحط علي نقطة حمراء، يعني بتعرفي انت. لا لا خيي، ما حدا لانه انا شاب رياضي وبتعرفي يعني. شو بعرفني مين انت؟ ما مشكلة ما مشكلة، سمعنا هالصوت الحلو. ماشي. واي خدمة بدك اياها مني انا جاهز، ورقمي صار عندك. ايه خلص ان شاء الله. شو بدك اي خدمة؟ من حضرتك؟ من حضرتك؟ مين انت حضرتك؟ والله معك احمد. ايه تشرفنا. على الراس. ساسة ساسة. ايه خلص ماشي. ماشي، اي خدمة؟ ها انا جاهز. ها شو بدك؟ مشاكل كذا، يعني انا سميني حل المشاكل. ايه خلص. شو عندك عقد انا بفكها، كمان ازمة نفسية انا بفكها. فيني اعرف مين عاطيك رقمي؟ لا الله يسامحك، شفتيني مخربة؟ ما بظنك مخربة، هالحكي اللي عم تحكيه مانك مخربة. الله يسامحك، هيك عم تقولي لي كذاب؟ أنا ما عم بقول لك كذاب، بس لا هيك قصدك معناتها، يعني وين هالحكي؟ معناتها كذبتيني، أنت عم تكذبيني. لك أنا ماني عم كذبك، بس عم بسألك سؤال. أيوه قولي لي سؤال. ايه سؤال. يخرب بيت أضامك والله، هبطتي لي قلبي، بالي عم تقولي لي كذابة. يا الله دخيلك، انت ما طبيعي، شو هالحكي اللي عم تحكي؟ شبك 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 شبك، طولي بالك، لا تضحك كثير، بكره جايين العيد. ليش انت شو مسيحي؟ لا لا، العيد الاضحى بكره جاي قريبا، يعني عشان تخلي شوي للعيد، بعدين بيروحوا كل الضحكات، بشوفوا كل العالم عم تبكي بالعيد. امانتك الله مين عاطيك رقمي؟ لا الله يسامحك، والله عم بقول لك مخربة. بالعكس هلا بالعكس كسبتي، سمعتي صوتي وانا سمعت صوتك. اي ماشي. يعني صوتي ما حلو؟ حلو والله، خرجت تغني تشترك السوبر ستار. مو مشكلة، بتصوتي لي اكيد. ايه بصوت لك، بس شو هذا اللي عم يزمر عندك؟ عم تسجل تليفون او شيء؟ لا الله يسامحك والله ما عم بسجل، والله العظيم ما عم بسجل، بالله العظيم. حاج تقولي لي كذاب مشان الله، بوس ايدك. لا لا دخيلك دخيلك، ما انا كذاب، بس شو هذا يعني لا والله معي 3300 وشحاطة. لك هذا اللي عم يزمر جنبك شو؟ عم يزمر بجوز المكيف، مروحة المكيف. ايوه. ايه بس ما انه ما تفكري اني عم سجل، الله يسامحك. ليش انت نانسي عجرم لسجل لك صوتك؟ والله فشلت نانسي عجرم ما بتطلع. والله والله فشرت، بالله فشرت. ايه والله. مو مشكلة، هلا بدك شيء لازم لك شيء، امانتك الله. ها شو بيلزمك انا جاهز. كتابة رسائل، محاضرات، بتاع كله انا. حاش تضحكي؟ لك شو بقى؟ مش متفاجئة برقمك وباتصالك وهيك، مدري كيف حكيك. لا بدك يعني سكر معناتها. خايفان عليكي والله، بدي سكر، ما تجيكي جلطة ما عم تضحكي. لك على حكيك على حكيك، من وين انت؟ انا؟ خلص ما ضروري تعرفي ولو. ليش إيه طيب. بدك تخطبيني؟ ايه بدي اخطبك. والله والله ترى نادي غالي انا. يا امي ده الله دخيلك. نادي وين؟ ايه نادي غالي. ها شو تطلبيني ما تطلب والله. عن جد ترى خوفتني. ها ليش تخافي؟ ما معك مصاري؟ كيف ما معي؟ معي. معك كثير؟ بحط وزنك ذهب. معناتها الك ولا للديب؟ خس الديب الي. دينيني شي 200,000. تكرم عينك خلص. والله فايت المشروع هلا وبتعرف الامور دائرة، بعدين نشرح لك. يلا المسا بحكي معك معناتها. بدك تحكيني المسا؟ لا اذا ما بدك بلا ما بقول لك. لا لا بس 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 قلي مين عاطيك رقمي ومين انت بس. طيب المسا بقول لك. طب قلي هلا الله يخليك. لا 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 تدعي علي. طيب الله لا يخليك. ها يا عيني دخيل ربك شو قلبي حبك. خلص خلي لك اياها مفاجأة للمسا. اسمعني اقول لك. لك والله، لك والله ما حد اعطاني الرقم، والله ما حد اعطاني الرقم، بس انا عم بعمل هيك محاورات عشان احكي معك المساء. ايه طيب بس مين انت؟ ما بدي اعرف. طيب مين عم حكي انا؟ معقول يحكي مع مين من كان؟ بتعرفي واحد اسمه احمد؟ لا. ايه خلص انا اسمي احمد، احكي معي، شو بدك احلى من اسم احمد؟ ما حلو بغير اسمي. لك هلا حلو اسمك، حلو اسمك، بس قلي مين عاطيك الرقم، مين دازك علي؟ يا بنت الحلال عم بحلف لك بالله، ما بتآمني بالله؟ كيف آمن بالله أنا؟ إيه خلص لازم تصدقيه من أول محاولة. والله مخربط هيك عفوية، يعني شفتي ما أحلاها العفوية. بس ما بعرف ليش أنا ما عاجبني الموضوع. لا الله يسامحك، ما عاجبك الموضوع؟ يعني من أنو ناحية مثلا؟ من ناحية إنه ما اقتنعت، يعني ما هذا الشيء ما بيقنع إنه والله كنت مخربط وكذا. هلا بحياته ما حد دق لعندك ومخربط؟ لا. على الموبايلات ليك لأقول لك شغلة، على الموبايلات ما عم يصير تخربط إلا إذا مقصود. لا لا ما مقصودة، أكيد صاير أكيد أنا مخربط، عوض ما حطوا 3 حطيت 2. أيوه بس هاي الخربطة هي هي. ما مشكلة، وتعرفنا بهالصوت الحلو يا سيدي. بس ما بدك تقولي لي عن اسمك؟ مشان اقول لك عشرة الأسامي. لا والله ما مشان مشان وقت تصلي صلاة الصبح أقعد وأدعي لك. بدك تصلي صلاة الصبح؟ مع سلامتك. ماشي، بدك شي هلا؟ لا سلام. أمانة شو بيلزمك، أنا جاهز بالله ها، ورقمي صار عندك، وقت بدي خلقك علميني أو دقي لي، أو أنت زنقيلة دقي لي احكي معي، أنا والله فقير. ماشي ماشي. يلا bye.